بركة ما يضحكوا عليكم دوك الفيديوهات اللي كيوريوكم كيفاش تخدموا بال AI فابور. تبع معايا هذا الفيديو حتى الاخر وغنوريك كيفاش تاخذ $300 ديال الكريدي من عند جوجل. ولكن قبل خاصك تفهم واحد اللعبة مهمه. داك فابور اللي كيوريوك هو اغلى حاجة غتخلصها بوقتك وبجهدك، وفي الاخر كيسحب لك المشكل فيك. لا، المشكل في الطريقة اللي غالطه. اجي نشرح لك. OpenRouter ماشي فابور، خاصك تخلص minimum $5 باش تبدا، وال API ديال جوجل اللي فابور محدود بزاف، ما يدير لك والو في شي projet ديال بصح. ودابا كيف ما وعدتكم، ها كيفاش تاخذ ديك $300 ديالك. ركز معايا مزيان. اولا غتصاوب compte جديد في Google Cloud Platform. ثانيا، وهذه هي النقطة المهمه، ضروري خاصك تربط bank card بال billing account ديالك. ما تخافش، ما غيقطعوا لك والو، هذه غير باش يتاكدوا من الهوية ديالك. ثالثا، غير كتاكتيفي ال billing، جوجل اوتوماتيكيا كتعطيك $300 ديال الكريدي فابور في الحساب ديالك. صافي، بهذا الكريدي تقدر تخدم ب les API ديالهم وتبني مشاريع ديال بصح. هذه هي الطريقة الحقيقية باش تبدا. والا بغيتي مساعدة اكثر وما تبقاش بوحدك في هذا الطريق، راه عندي واحد ال community خاصة فيها خبراء اللي كنتعاونوا كاملين. الانضمام ساهل وفابور. دابا خلي اي commentaire لتحت وغيوصلك ال lien.